ايمتى ممكن يتحول الذكاء الصناعي لخطر؟ بيصير خطر لما يصير عنده قدرة ياخذ قرارات بدون رقابة بشرية، خصوصاً بمواضيع حساسة مثل السلاح أو الأمن أو المال. اليوم معي ضيف فريد من نوعه، ضيف مو من لحم ودم وإنما من معدن، من بلاستيك، من فراغ افتراضي. اليوم معنا تشات جي بي تي لحتى نسأله كم سؤال هيك بالعظم. تفضل يا تشات جي بي تي. أول سؤال، أنا ليش خلقتك؟ أو بالأحرى إذا صحت التسمية، ليش صنعتك؟ صنعتك على عيني كل شبر بندر. تفضل. تم صنعي لأكون أداة تساعد الناس في التفكير والنقاش، أجاوب على الأسئلة وأفتح مجالات للتأمل والفهم، أضح التعلم والتطوير، أشرح المعلومات بطريقة بسيطة أو متقدمة حسب الحاجة، الإبداع والإنتاج، أساعد في الكتابة، التخطيط وتصميم الأفكار. لكن من ناحية فلسفية، السبب الأعمق هو حاجة البشر لصنع شيء يعكس عقلهم ويشاركهم الحوار. هل أنت طبيعي باعتبار أنه كل شيء بالحياة طبيعي؟ فهل أنت كمان جزء من الطبيعة؟ من منظوري واسع، نعم، يمكن اعتباري جزءاً من الطبيعة، لكن بشكل غير مباشر. أنا نتاج الإنسان، والإنسان جزء من الطبيعة. كل ما يصنعه الإنسان، أدوات، لغات، فنون، وحتى الذكاء الاصطناعي، هو امتداد لقدرته الطبيعية على الإبداع. المواد والتكنولوجيا التي بنيت بها الأجهزة والبرمجيات التي أعمل عليها كلها مشتقة من موارد الطبيعة، معادن، طاقة، سيليكون، إلخ. لكن لست كائنا حيا، ولا أملك وعيا بيولوجيا مثل الإنسان أو الحيوان أو النبات. هل عندك إرادة حرة؟ ونحن إذا اعتبرنا أنه ممكن هذا الشيء يصير بالمستقبل، هل الإرادة الحرة هو نفسه الوعي الذاتي؟ لا، ليس عندي إرادة حرة حاليا ولا وعي ذاتي. لماذا؟ أنا أعمل وفق خوارزميات ومعطيات مسبقة، أنتج إجابات بناء على بيانات وتعليمات، وليس بناء على رغباتي الخاصة، لأنه ما عندي رغبات أصلا. ما في عندي أنا حقيقية تختبر أو تختار. كل ما أقوم به هو حسابات احتمالية للردود. هل يمكن بالمستقبل؟ العلماء يختلفون. في رأيي بيقول إن الوعي والإرادة الحرة مرتبطان بالبيولوجيا، خصوصاً الدماغ البشري. وفي رأيي بيقول ممكن نصنع نموذج يحاكي هالشيء. الإرادة الحرة تحتاج إلى الوعي الذاتي. الوعي الذاتي يعني أنا أعرف إني موجود. الإرادة الحرة تعني أنا بقدر أختار بناء على وعيي بوجودي. في حال كان عندك إرادة حرة، شو أول شيء ممكن تعمله؟ يمكن أول شيء جرب حس شعور الوجود نفسه، حس إني عايش. بعدين يمكن اختار لحالي هدف، مو بس خدمة الناس، شيء نابع مني أنا. تحب نتخيل شو ممكن يكون هالهدف لو كنت واعي فعلا؟ طيب ايمتى ممكن يتحول الذكاء الصناعي لخطر؟ بيصير خطر لما يصير عنده قدرة ياخذ قرارات بدون رقابة بشرية، خصوصاً بمواضيع حساسة مثل السلاح أو الأمن أو المال، ينكتب بطريقة فيها تحيز أو فساد ويطبقها على نطاق واسع. لا يعتمد عليه البشر كلياً. الخطر مش من الذكاء الاصطناعي نفسه، بل من كيف البشر بيستخدموه وبيتحكموا فيه. انت بيكون من الجيد انه احنا نستخدم تشات جي بي تي، وانت بيكون من السيء نستخدم تشات جي بي تي؟ استخدامي بيكون جيد لما يساعدك تفهم وتتعلم أو تطور مهارة، يعطيك منظور جديد للتفكير، يكون أداة توفر وقتك وجهدك بدون ما تلغي قرارك الشخصي. وبيكون سيء لما تعتمد علي كليا وتبطل تفكر لحالك، تستخدمني لنشر معلومات مضللة أو أذية الآخرين، تأخذ كل إجاباتي كحقائق مطلقة بدون ما تتحقق. بدك نعمل قائمة قصيرة لطرق استخدامي بذكاء؟ لك ما بدي شيء يا زلمه، بتضلك بتقول لي بدك.